زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول واك واك واك. عارف الواد اللي اسمه عادل، جد دكتور وعمل له ايه ايه، لقى رجله كانوا زي البتلة، بص شوية جوا عينيه، راح مديله حقنة كبيرة. عارف اداله الحقنة ليه؟ ما بيشربش اللبن الصبح وكل صحابه ضحكوا عليه، وهو من يومها شرب وبيكبر واترباله عضل بايديه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول واك واك واك. وسعاد أبلة زعلت منها خالص خالص من شهرين، ما بتحفظش الدرس وتكذب، وكمان ضاع منها كتابين، وبتتشاقى جوا الفصل كان ترتيبها 20. لما ذاكرت وبقت حلوة أبلة خدتها مع الشاطرين، جت شهادتها آخر مرة وكانت الأولى من 30. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول واك واك واك. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية، جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة